والأكل شلون يشهي، wow، عاشت ايدك. هذا القوزي، القوزي. هاي شنو؟ تكة، هاي بامية. عن جد شي جماعة، اللي بيعرف شو قوزي بالتركي، بالكردي، يكتبوا. قوزي يعني احنا نقول عراقيا قوزي. يلا، هسه راح يحطه. إيه. هاي. قوزي. أنا قوزي. مهم. هذا القوزي. هاي البامية والفاصوليا. وهاي السلطة. بس أنا هيك راح أسمن. لا، ما تسمن. والله أسمن. طبيعي. صدق؟ يا خلينا نشوف. صح، عندكم شيء ثاني؟ حبيبي، شكرا. شوف الصينية.